وايد تمر علينا مقاطع ناس يعقون الجيج 200 220 250 280، يقول لك انا وصلت وعقيت الجيج 300. بس عندنا سؤال، هل فعلا سرعة سيارة وصلت 300؟ بنعرف هذا الشيء في مقطعنا اليوم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومساكم الله بالخير. اليوم إن شاء الله بنكلمكم عن سرعة السيارة. كيف نعرف سرعة السيارة الفعلية؟ وهل هي السرعة اللي قدامنا في الجيج ولا لا؟ إذا لا، شو هي السرعة الفعلية؟ وشو هي السرعة اللي على الجيج؟ وشو الأشياء اللي لازم نحتاط منها؟ كل هذا بنغطي لكم إياه في مقطعنا لهذا اليوم بإذن الله. قبل ما نبدأ بالمقطع والتجربة، خلنا ندخل في درس فيزياء بسيط. أدري إنكم كارهين الفيزياء، وأظني بعضكم من تخرج من الثانوية ولا شاف الفيزياء مرة ثانية، لكن خلنا نشوف الفيزياء على السريع. اليوم بيكون عندنا درس في الفيزياء، والأخت الفاضلة قررت إنها تشاركنا الدرس. طبعا هي ولا مفتكرة ولا نحن مفتكرين صراحة، أنا ما تخرجت ولا افتكرت فيها، لكن يلا رجعنا لها. فنتكلم وياكم عن الفيزياء. طبعا قبل ما ندخل وياكم في الدرس، لا تنسون الاشتراك والتعليق واللايك. هذا كان مفروض يكون لايك، لكن للأسف طلع كأنه كائن غريب، لكن يلا مهارات الرسم وبهالكثر. نبدأ وياكم درس مادة الفيزياء. نبغى نتكلم عن السرعة. شو هي السرعة اللي مكتوبة هني مثلا 100؟ شو معنى 100؟ السرعة تساوي عنصرين، المسافة تقسيم الزمن. هني عندي المسافة اللي تنقطع هي 100 كيلومتر، والزمن ساعة واحدة، فبالتالي السرعة تساوي 100 كيلومتر في الساعة مثل ما تشوفون تحت. طبعا هاي سرعة الجمس اللي هني، لكن هو يعني هو يشبه الجمس، فانتم مشوها، يعني اهم شيء انه قريب. فالحين نبغى نعرف شيء ثاني. اذا هاي السرعة العادية، طبعا ما مقصرة مخربة القلامة، العبي ضيعي انتي ضيعي. زين، نبغى نعرف سرعة السيارة تساوي كم؟ هل سرعة السيارة تخضع لنفس المعادلة الفيزيائية اللي فوق ولا لا؟ خلني أشرح لكم اليوم كيف السيارة أو الجيج اللي في السيارة يحسب السرعة. ما بدخل وياكم في التفاصيل الميكانيكية والكهربائية، بعطيكم نبذة بسيطة جدا. السرعة تنحسب على حسب عدد لفات التاير. إذا اكتملت لفة كاملة يحسبها مسافة معينة. لهذا إذا غيرتوا التواير وأخذتوا تواير أكبر أو تواير أصغر، سرعة السيارة بتتأثر والجيج بيقرأ غلط أكثر. فحين سرعة السيارة اللي على الجيج تنحسب بعدد لفات التاير، مو بحسب المسافة الفعلية اللي مرت فيها السيارة في الزمن المحدد مثل ما شفنا في درس الفيزياء. انزين، معناته إذا أنا الحين واقف في مكاني والتاير تم يدور، هل الجيج بيعطيني سرعة عالية؟ بنشوف هذا الشيء في مقطعنا اليوم. لكن أحب أني أتكلم عن الطريقة الفعلية لحساب سرعة السيارة. كيف أقدر أعرف سرعة السيارة بالضبط؟ أستخدم برنامج GPS يحسب سرعتي بالساتلايت من فوق بالقمر الصناعي. وين صار هالزاع المنصوري؟ من هناك، لا شوي تحت. زين، فيحسب سرعة السيارة ويعطينا بالضبط السرعة الصحيحة. دائما بتلاحظون ان السرعة الفعلية للسيارة بالساتلايت اقل عن السرعة الظاهرة على الجيج. هذا لسببين. السبب الاول احساس بالسرعة. الشركات تحب تعطي الناس احساس بالسرعة. انت تقول اوه عقيت الجيج 200 300 وانت مو لا 200 ولا 300، لكن الاحساس ان انت يستمشي بسرعة، هذا احساس السائق عادة يحبه. ثاني سبب، تتفادون المخالفات، ما تبون تتخالفون. رادار ما تبي يصورك على الملي، لا، عندك 3 4 5، كل سيارة تختلف. فتلاحظون عادة ومو بدايما، عادة في فرق في القراية. ونذكركم مرة ثانية، إذا بدلتوا التواير وحتى مع الاستخدام، لأن الربل اللي على التاير، الربر روحه، اللي مادة الربر السوداء تبدأ تختفي. تلاحظون التاير بدأ يصغر فيقل حجمه، فاللفة تستوي أسرع، فتكون المسافة أقل على كل لفة، فالسرعة اللي تبين على الجيج تتغير. فدايما يفضل انكم تقارنون بين السرعة اللي على الجيج والسرعة في الستلايت.
بنراويكم الاثنين في هذا المقطع بإذن الله. خلنا ندخل في العملي. خلنا الحين نجرب موضوع الجي بي اس. هني كم السرعة؟ مثل ما تشوفونها 80. عندنا نحن في دبي السرعة 80 كيلومتر في الساعة، معناته ان الرادار يصور 100 كيلومتر في الساعة او فوق يعني مثلا 101 الرادار بيصور. فانا بجرب امشي على هالشارع على سرعة 100 وبشوف الرادار بيصورني ولا لا. وعشان اراويكم اكثر بعد بصور وانا امشي بسرعة 101. نرفع السرعة لين 101. اوكي هاي السرعة 101. الحين بين الرادار على اليسار. يلا اذا صورنا بعد كله مخالفة 600 درهم نصيح شوية ونتوكل على الله. شوف وين الرادار، وين صار. الحين بيطلع مرة واحدة. بعد في الليل ما يبين، بعد عسى يوم يعطيكم الفلاش صدمة تكون. ورا الشيرة حاطينه؟ لا، ورا الشيرة اللي عقبها هي هذو. زين الحين بتشوفون الرادار على يساركم وانا امشي 101. هذا الرادار ما ضرب فلاش. لاحظوا وياي هني عند لافتة السرعة بعد غرزت موتري، فالحين بدوس والتاير اللي ورا بس بيدور، وبراويكم ان جيج السرعة بيتحرك مع ان السيارة ما تتحرك في مكانها وهي مغرزة، لكن الجيج بيتحرك. ليش؟ لانه يحسب عدد لفات التاير. فخلنا نشوف الحين وياكم ونجرب. اوكي بحطه مثلا خلينا نقول في الريوس وبدوس ريس. لاحظوا وياي جيج السرعة. اوكي شوفوا كم وصل؟ 60. ها من ورا عندي غبرة لان الموتر ياس يحفر، مع اني انا فعليا ما تحركت من مكاني. لو احط اظني في الواحد، خلينا نجرب. شوف في الواحد سكر هذا، خلنا نبدل جير نحطه 3 مثلا. شوفوا كم وصل؟ 180 مع انه السيارة واقفة مكانها. هذا الجمس وهو طايح لعيون ربعنا اصحاب الجماسي. الحين هالمقطع بدون سحب بدون اي شيء، بنركب معشقين الدبل هالمرة، كان في السنجل. بنطلع الموتر. اسكر الباب. اوكي يلا بسم الله. بهذا نختم مقطعنا وياكم لهذا اليوم. إذا عندكم أي أسئلة أي استفسارات اكتبوا لنا إياها تحت في التعليقات، ولا تنسون اللايك والسبسكرايب. الله يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.